Télécharger طور باش تطور فيه مهاراتك، علاقاتك، صحتك النفسية والبدنية وأكثر. Télécharger طور من les stores الكل وتمتع ب3 أيام مجانا. I won't do this without my team there. They always believed in me and pushed me to do more. So thank you for your support. Thank you for believing in me. I'm really happy that I'm trying to inspire many generations from my country. I hope they're listening. والله déjà الحكاية بديت من اللي انا صغيره، نحس روحي حتى كي جيت للدنيا هذه جيت باش pour être peut-être une championne de tennis, peut-être pour vraiment, c'était le but de ma vie في الدنيا هذه، وامنت من انا صغيره. Tout a commencé par un petit rêve اللي قاعد يكبر بشوية بشويه، واللي مازال ما انا عندي انا مازلت ما حققتوش، يعني مازلت قاعد يتحقق بشوية بشويه. 25 ديسمبر 2015 عملت diagnostic اللي انا عندي un cancer، اما وعدت روحي اللي اذا كان ربي كتب لي عمر جديد واذا كان ربي نجاني من المرضى هذه، باش نعيش باش نعمل حاجتين: باش نكون انسانه عندها تاثير ايجابي في الدنيا، مش كان في l'entourage نتاعي، ونحقق حلمتي، وهذا اللي قاعدة نعمل فيه توا. When I see African countries and African students, how they try their best with nothing to create a space program, how students trying to support their own governments to make it with nothing, you see the big potential that we have. Ce qui m'a donné le privilège de l'être هو انه ما حرقتش المراحل، donc حاولت نعمل حاجات step by step، كل مرحلة كانت توصلني للمرحلة اللي بعدها، ما وقفتش حتى لتوا، مازلت ما وقفتش. اي شخص من ذوي الاحتياجات الخاصة نقول له كبش وما تسلمش ورد بالك تسمع كلام الناس. نذكر لهنا كلام ستيفن هوكينغ، قال: l'handicap ne peut pas être un handicap. الاعاقة ما تنجمش تكون اعاقه.